يا جماعة أنت عندك خير لما رحت اليوم حبيت أصبح عليكم. ومن زمان صار لي زمان ما بنزل فيديوهات قررت هاي اللعبة قررت ألعبها وقلت ممكن تطلع حلوة. هي اللعبة إذا بتعرفوها اللي بلعبة، عارفين لعبة روبلوكس اللي فيها الشباك هاي اللعبة. وصح يعني إشي يعني حلوة، وأصلا مبين من زي لعبة روبلوكس، يعني تقول إنه هاي روبلوكس بس مقلدة من روبلوكس. يعني شوفوا أنا حبيت الفكرة هاي إنه أنا تعلمت بديت شوي شوي. أنا نزل فيديوهات يعني لو بتوصلون زي ما قلتلكم يعني إن شاء الله بكون هذا الفيديو يعني استفدت منه. وهاد كمان يعني حبيت أعرفكم إنه يا جماعة إذا نزلتوا هذا التطبيق اللي قلتلكم عليه اكتبولي بالتعليقات إنه انتوا نزلتوا هذا التطبيق، إنه أنا ممكن يعني في ساعات ما يعني ما بفيني إني أحكي معكم أو يعني في ساعات إنه أنا بكون مشغولة شوي، في ساعات ما بكون مشغولة يعني، بس يعني كتير هذه الأيام يعني كتير كنت مشغولة. كل شوي بحب أصور لكم فيديو عشان يعني تشوفوا وتتعلموا، تعرفوا إنه أنا عم بنزل فيديوهات هدول عشانكم، وعم بشوف أي تطبيق وبنزلكم إياه وبقولكم إن هذا التطبيق حلو وبخليكم تنزلوه يعني. ويعني شوفوا إن أنا بحب أفتح قصص، بس يعني شوفوا رح أقولكم هاي القصة وإن شاء الله بتعرفوا. هي قصة صغيرة كتير. نصيحة مني رح أعطيكم معلومة، يعني نصيحة مني إنه أنتم بالليل لو حدا قرر ينزل ما ينزل، لأنه لو أنتم يعني إنه في حرامية كتير. أنا عم بحكيلكم يعني عم بخبركم، أنا عم بحكيلكم إنه يعني هذا اللي أنا كنت حابة أحكيلكم إياه، وصلتلكم هاي المعلومة، بس يعني حبيت أوصلكم هاي المعلومة عشان تتعلموا ما تروحوا تطلعوا بالليل يعني مثلا الساعة 12. وهلأ راح أقولكم يلا سلام.